أول ميد ترم سنة تانية طب كان عبارة عن 13 محاضرة. مديول البلد 4 فيسيو، 3 هيستو، 2 بايو، 1 اناتومي، 1 مايكرو، 1 أطفال، و1 فارما. بدأنا مذاكرة الساعة 6:15. بدأنا مذاكرة الفسيولوجي وهي كانت عبارة عن 4 محاضرات. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. لما كنت بخلص كل مادة كنت بحل عليها من على أسئلة كده على التليجرام، والامتحان انا غلطت في سؤال. هو كان في محاضرة الأنيميا دي، هي مكتوب ايه المحاضرة مهمة كلها، وانا رحت الحمد لله ما ذاكرتهاش عدل ونقصت فيها. خلصت الفيسيو الساعة 7:30 تقريبا. الفيسيو خلصت في 2:30 تقريبا. كده فاضل البايو والهيستو والمايكرو والفارما. الهيستو 3 محاضرات بس، هما محاضرتين، ان شاء الله مش هتاخد وقت، اخرها ساعتين يعني. عملت فنجان قهوة ودخلت في محاضرتين الهيستولوجي بس هما 3. كانوا على بون مارو والهيستولوجي بتاع الليمف نود اللي هو الليمفاتيك سيستم كله، وحليت برضه على الهيستولوجي تاني على التليجرام. الهيستولوجي خلصت بس اتأهلت للمونديال. في محاضرة منها راحت المونديال، يعني المونديال ده اللي هو بكرة باللجنة يعني بإذن الله. بعد ما خلصت الهيستو دخلت على محاضرة الاناتومي ومحاضرة الأطفال. كده خلصنا الاناتومي، فيسيو هيستو والأطفال. كده افضل البايو، محاضرتين بايو ومحاضرة فارما اللي هي علاج الأنيميا، ومحاضرة مايكرو. هما 4 طوال شوية، بس طبيعة الإنسان اللي هو كسول، فهي الساعة 12 دلوقتي فهننام ونصحى لما نخلص ال4 ونحل بقى. صباح النشاط يا اخواتي. الساعة 5:30. هتقولي من الساعة 12 قعدت اتمرقع من الساعة 12 2:30 ونمت الساعة 2:30، 3 ساعات الحمد لله. بدأت الساعة 6:15 بمحاضرتين البايو اللي كانوا فاضلين، وبعدين خدت محاضرة الفارما ومحاضرة المايكرو، وكده خلصنا. دي كانت عبارة عن مراجعة. قبل ما ننام اتفرجنا على العكس شوية، ودخلنا نمنا على الساعة 12:30. هنا صلاة الفجر وصلينا وعملت قهوة، وقعدت بقى احل شوية اسئلة قبل اللجنة من الساعة 6 لحد الساعة 8 تقريبا، واتحركنا الساعة 8:15 والنتيجة لسه ما طلعتش. وما تنساش في الاخر ان دي مراجعة.